مساء الخير. هل يحق لنا الوشم على أجسادنا أم أن أجسادنا ليست ملكا لنا؟ ثم كيف ينظر المجتمع للشخص الذي يضع أوشاما على جسده؟ في نقاش اليوم أرحب بالسيدة ليندا باغادي متخصصة في إزالة الأوشام. ليندا أهلا بك. اهلا. شكرا على الحضور. شكرا ميرسي. دكتورة أستاذة ليندا باغادي. وي ماشي مشكله، غير نحب نقطع على دكتوره باسكو ان فيت باش نفهم جو سوي ديرموغرافيست، باسكو بزاف الناس كيديروا لا كونفوزيون انتر ديرموغرافيست اي ديرماتولوج، كان كيبداو الزوج avec le même nom. En fait un dermographie, la dermographie c'est quoi? Ça, le derme هي الجلده ou la graphie c'est l'écriture, c'est-à-dire l'écriture sur la peau. Mais moi je ne fais plus l'écriture sur la peau, j'efface. إنسان حر يعني في الجسد ديالو باش يرسم عليه أنا رسومات. طبعاً نظن أنه كل إنسان حر في تفكيره وفي جسمه، بس لو كان في العربية نتاعي شوية ضعيفة غنحاول. لو كان في des informations يعني des informations sur la chaîne télévisée, les magazines, les journaux, c'est quoi le tatouage ou المادة اللي كنستعملوها للوشام، واش فيها داخل هذيك اللي كتدخلنا في الجلده. ممكن الناس يخموا على مرتين قبل ما يصاوبوا. سي بور سا كو جو بونس كي ان مانك دانفورماسيون عندنا في المغرب، انه لا جونيس فوا لو تاتواج كوم اون مود فاشن. كنتبعوا لي فوتبالور، كنتبعوا انجلينا جولي، كنتبعوا براد بيت وداك الشيء. مي يعني دابا ربما التاتواج ولا الاوشام ولا موضه في جميع المجتمعات، ماشي فقط يعني في المجتمع المغربي. وي دابا الوشام راه كيبدا من 16 سنه حتى ولو كور، وكان الوشام ميم ديال الوجه دابا، داك التاتواج ديال الحواجب والفم، ودابا خرجنا ميم التاتواج ديال الشعر اللي ما عندوش يعني صافي. التاتواج دابا ولا كيدار ميم لي زاريول مامير اللي عندهم ميمتوز مامير مثلا ابري سويت ان كونسير، كنعاودوا سور ان بلان ميديكال نعاودوا لهم لي زاريول. دونك مي سي بور سا التاتواج انتر تاتواج ارتستيك تاتواج ميديكال كلشي دابا تخلط. يعني واش كاين التاتواج اللي هو ارتستيك وكاين التاتواج ميديكال؟ Le tatouage médical, alors les aréoles mammaires, ça c'est un tatouage médical. La trichopigmentation, pour ceux qui ont fait des implants مثلا qui ça n'a pas réussi ou là qui veulent un effet crâne rasé, on fait la trichopigmentation. C'est un tatouage réparateur, plus réparateur que médical. Vous avez aussi pour docteur Fethi, comme il l'a cité au début avant qu'on commence, pour les personnes qui ont le cancer, et quand on doit localiser le lieu, on doit avoir n'est-ce pas, la radiothérapie. Donc on met 3 points de tatouage pour localiser cet endroit. Donc oui, il existe le tatouage médical. Mais moi je pense que c'est pas le tatouage médical aujourd'hui qui vraiment fait mal à la société marocaine. كنشوفوا الناس يعني يضعوها على الاجسام ديالهم. انا بصراحه هما حرين هما، mais je pense que يحتاجوا des émissions plus fréquentes, des émissions pour les jeunes et même pour les enfants. Ça veut dire هذا الشيء لازم يبدا في العمر القصير. نعلموا لي زونفون سي كوا الوشام، الماده اللي كنستعملوها باش نديروا الوشام اش فيها لداخل. اسكو غير ماده لون بلي فلور الورد وشويه خيزو ولا شويه ربيع باش نديروا الاخضر، ولا ماده كيميائيه خطيره للصحه. هذا هو يعني الاوشام كيفاش كتتم اليوم؟ جميع ربما الكثير كيتسائلوا كيفاش كتتم هذه الاوشام، كيفاش كتتم يعني كيفاش كيتم رسم الوشم على الجسد. Alors d'abord, donc que ce soit un tatouage cosmétique ou un tatouage body sur le corps, il y a déjà un calque. Donc, on prépare un calque et après, ils font transférer le calque sur le corps. Et après, le tatoueur, ça c'est un tatouage corps, parce qu'il y a une différence entre les tatoueurs qui font le tatouage corps et ceux qui font le tatouage cosmétique. On bade avec l'aiguille de tatouage et le pigment de tatouage, qui est complètement différent du pigment اللي كنستعملوه للتاتواج cosmétique. كيبقى خدام على الجلده وكيخدم، وهذيك البرا كتدخل غامقا، كيكون بنج موضعي في ذاك المكان. اون جينيرال كيديروا انستيزي لوكال، وحسب عندي واحد لي فيديو شفتهم في كازا كيديروا لي تاتواج هذاك الشيء خيالي سور لو تابي، لا ماشين سور لو تابي، لي بيغمون سور لو تابي. المهم كيديروا اون انستيزي لوكال وكيبقاو خدامين بهذيك لا ماشين حتى يعمروا التاتواج. اي اون جينيرال يعاودوا يديروا الحصه الثانيه باش اللون كيقبض مزيان ويبقى طول العمر. والبيغمون ديال التاتواج ديال لو كور
لي موليكول كيكونوا كبار بزاف. سي بور سا كيطول اكثر من التاتواج ديال الكوزميتيك. يعني فاش هذيك الابره اللي كتدخل الجسد ديال الجسم ديال الجسد يعني الانسان كتكون واحد الماده اخرى، هذيك الماده شنو هي؟ عباره عن ماده. Oui, le ink. Alors, les pigments, c'est des molécules heavy metals. C'est des molécules بحال الحديد، فيه الكاديوم، التيتانيوم، الارسنيك، ايرون اوكسايد، يعني فيه واحد المادات. يعني يكون نعطيكم لا ليست اكزاكت سور ان بلان ميديكال، حتى واحد ما غادي يزيد يقيس. يعني هي مواد اللي ربما مواد خطيره للجلده وخطيره للصحه، ولا يقدروا يكونوا مع السنين عندهم اثار ويقدروا يجيبوا الكانسير للجلده، سورتو افيك دي اكسبوزيسيون برولونجي في الشمس باسكو سو سون دي موليكول دانجوروز. ودابا هذا العمر حتى واحد ما غيعرف اش غيطرا في حياته. انا باغ اكزومبل ولدي دار اي ار ام هاد ديسمبر، يعني دابا ميم واحد عمره 20 يقدر يطيح ولا يدير une petite chute. الطبيب غيطلب له l'IRM. L'IRM c'est résonance magnétique. كدير ان IRM لازم تحيد كاع لي بيجو ديالك باسكو سي دي ميتaux. Le tatouage est un métal. Et ce qui était très marrant parce que j'étais toute contente. يعني واش جميع الناس اللي هما كيديروا هذا الوشم كلهم كيستعملوا نفس المواد؟ 99% لي بيغمون كامل فيهم دي هايفي ميتال. لو كان البيغمون ما فيهش دي ميتال لوغ ما يقبضش في الجلده. يعني حتى لي بيغمون اللي كيقولوا عليهم فيغان ولا دي بيغمون مينيرو ولا دي بيغمون انورغانيك، تو لي بيغمون دو لا تير ديال اللي كنستعملوهم للتاتواج ضروري كيكونوا طيب يعني هاد الاوشام كانت عبر التاريخ، يعني في الحضارات وفي المجتمعات كانت حاضره، وربما حتى اليوم يعني النساء اللي كيتزينوا به، خصوصا يعني الا كان التاتواج اللي هو صغير ولا بسيط ربما ايضا يعتبر التزيين. لا شنو رايك؟ En fait, le tatouage كيدار هو ما كيدارش باش يتزين. En général, une jeune femme ولا un jeune homme اللي ياخذ القرار انه يعمل تاتواج في جسمه هو باغي يعبر على شي حاجه. تعبير حب، تعبير مشكل نفسي، تعبير غضب، تعبير يعني عن موقف، بوزيسيون ضد شي، يعني كيعبروا هذاك التاتواج كيعبر على شي حاجه. يعني ما كنقولوش مثلا الفرد غير شقات له ومشى ودار تاتواج فقط باش يبان بانه دار تاتواج. لانه قلت 90% اللي كيجيو يحيدوا الشام عندي 90% كيندموا، مي 90% داروا في فتره ديال الحياه اللي كان عندهم ان شانجمون او كانوا ناطرين تغير في حياتهم. يعني سور ان بلان بسيكولوجيك ثاني كانوا ناطرين شي حاجه جديده ولا شي تغير في حياتهم كيعبروا. نعم. وماشي ضروري غير هما اللي فاهمين علاش داروا هذاك الرسمه، ماشي ضروري يعني الرسمه يعني كتكون واحد الفتره معينه ومن بعد كدوز فتره هما فاهمين وعلاش كتبوا هذاك الشيء. مرات كتلقى يكتبوها بواحد الطريقه غير هما اللي كيفهموها، حتى تقول لهم وي هذا السامبول هذا وي هذا على الحرف هكذا وهكذا، غير انا كنشوفو كنفهم باسكو يعني كنجاوب لنفسي كيفاش كنفكر. دونك سي بور سا كو لو تاتواج راه ماشي غير يعني تجميل ولا لو كوزميتيك. وي كوزميتيك وي باسكو كاين اللي كيضيعوا حوايجهم ولا كاين اللي كيضيعوا لي لاشز ديالهم ولا عندهم دي بيغمونطاسيون ديال الفم كيبغوا يقادوه باش يزينوا، هذا تجميل. اكثريه اللي كيديروا التاتواج في الجسم تعبير. الظاهره ديال الوشم عند النساء اكثر من الرجال؟ Non, moi en fait, oui, parce que là il y a des questions, parce que ça fait 20 ans que je fais du tatouage, mais en général pour العدد الرجال نساء ولا 50 50 يعني التاتواج ما ولاش بحال زمان كما نقولوا مثلا هذوك اللي كيكونوا في السجن ولا اللي كيديروا دي فوغ ولا يعني دابا المراه ولا الرجال دابا نفس الشيء. يعني في لا داتونت كيكون عندك 50% رجال 50% نساء اللي كيسناو. اي ميم دابا ولاو النساء كيتعطاو للتاتواج اكثر من الرجال. هذه يعني لاحظت انا في لي ستاتستيك ديالي انه دابا يعني بمختلف الاعمار ديالهم، ماشي لي تاتواج الكبار، نهضر على لي تاتواج الصغار. دابا النساء ولا عندهم اكثر من يعني النساء من اعمار مختلفه، اعمار يعني لاج ديالهم مختلف. النساء كنقدروا نلقاو مثلا بطريقه عامه التاتواج كيدار في الصغر القصير. ان جينيرال سي لا كريز دادوليسونس
كان لو جون ما كيلقاش نفسه وكيسال عنده اسئله على الحياه على الوالدين على المجتمع سي بور سا كيدير التاتواج باش يعبر على لا كولير ديالو اون جينيرال سي ا لادوليسونس هذه لا فاز نيميرو 1 وعندنا اون دوزيام فاز كتكون ابري 18 aux alentours ديال 23 سنه لو كان لو جون مازال ما لقاش راسو مازال ما لقاش بلاصتو في الجامعه ولا ما لقاش خدمه ولا كيحس راسو اكسكلو من لا سوسيتي وكيكون اون كولير انتيريور وغادي يعبرها اكزاكتومون. ولكن بالنسبه للنساء مثلا نقدروا نلقاو تقليد يعني ملي كتشوف نجمه مشهوره مثلا حاطه تاتواج انجيلينا جولي دارت البوز مع لي تاتواج ديالها براتيكمون نص لا بلانيت مشات قلدات لي تاتواج ديال انجيلينا جولي يعني هذا جانب اخر ربما من وضع التاتواج على الجسم مي كاين بزاف يعني اكثريه البنات اللي كيجيو يحيدوا الوشام ماشي كيقلدوا مي سواء الاسم ديال الام اللي مشات او الاب اللي مشى او واحد اللي كان يعني مخطوبه كتبغيه ولا. سارة شابة عانت من عدم تقبل المجتمع لرسمها وشماً على جسدها رغم أنها وضعته كي يذكرها بوالدها المتوفى كما تقول، فقررت بعد كل هذا التخلص منه. صراحة لقيت صعوبة بزاف في المجتمع وسورتو بنت كتكون دايرة تاتواج يعني الانسان يقدر يشوفها يشوفها ناقصة واخا انا دايرة سمية ديال بابا يعني ما يمكنلكش تبرري لاي واحد سمية. اختارت سارة تقنية إزالة الوشم عبر مرهم خاص، علمت بهذه الطريقة عبر رفيقاتها وتعرفت عليها أكثر عبر الإنترنت. سيت اون تكنيك اللي ما كتقصحش ما كتحسي كاع بديك لا دولور. سينو ابارامون شفت دي فيديو في يوتيوب ديال لازار كيبقى بحال كتحرق لابو. باغ كونطخ هنا كدير لك دي تاتواج باغ لا كريم يعني ما كتحسيش كاع بهذا كتبقى لابو عادي نفس لا كولور وما كتلقايش كاع شي فرق. تقنية إزالة الوشم بالكريم تقنية حديثة تتطلب معدات خاصة تحدثنا عنها الأخصائية في التجميل الطبي وإزالة الوشم ليندا باغادي. البرا اللي كنخدموا بها لاباري كيشبه لاباري عادي ديال التاتواج مي لو سيستيم ديغوي افيك لوكال اون ترافاي سي ان سيستيم رون اي على الانتيريور لو سيستيم ديغوي اللي كيتحرك هو كاري سافو غيضرب بحال البشره ما غاديش يدخل لداخل دونك ما غاديش يخسر الفيبروبلاست ولا الكولاجين دونك با دو ريسك دو كيلويد ني دو سيكاتريس ني دانفلاماسيون. يظهر أنه بقدر ما يكون السعي وراء وشم جميل ومثير للانتباه طموح كثير من الشباب بقدر ما يسير البحث عن طريقة للتخلص منه مضنيا ومكلفا. نرجع عندك أستاذة ليندا باغادي، شاهدتي هذا الروبورتاج، شنو رأيك يعني في الطريقة اللي كيتم وضع بها الأوشام بهذا الشكل اللي شفتي؟ يعني الشكل اللي كيخدم به هذاك السيد الوشم الطريقه باش كيوضعها لي ديفيرون تيب دو تاتواج بالضبط. الوغ تهضر على الماده الماده اللي كنستعملوها الماده والطريقه كيفاش كيشتغل واش كيبان لك بانه كيشتغل في ظروف اللي هي صحيه؟ لا الوغ ابدا هذا هو مشكل كبير باسكو ماشي غير في المغرب عالميا كاين اون ريغلومونطاسيون على ليجيان يعني لازم لا سيرفاس تكون نقيه وكوفيرت افيك دي بابيي كانوا يكونوا جوتابل وعندنا لي غون سي اوبليغاتوار والبرا لازم يفوا كنلوحوها في واحد الكونتينر سبيسيال ديال لاباري اللي ابري كيمشي عند المستشفى يعني كاين اون هيجين كي اوبليغاتوار طونك البرا دخل في الجلده. Normalement, le tatouage, même le tatouage, on devrait dire que c'est médical. Parce que le bras كتدخل في الجلدة. Donc دابا نحنا ما نقدروش نوقفوا المجتمع انه يعمل تاتواج، نحنا مستحيل. مي واش لازم نديرو؟ لازم يكون je sais que c'est pas évident mais un contrôle. ماشي نكونتروليوهم يتسجلوا وياخذوا مثلا بحال une formation sur l'hygiène salubrité une journée avec un médecin يديروا لهم une journée hygiène salubrité غير باش يفهموهم كيفاش يخدموا في طريقه نقيه وما تكونش خطيره للمجتمع. عندنا لي باتيت بي يعني هادشي اللي شفتي في الروبورتاج ربما كان هناك طريقه اللي غير صحيه بس سون لي غون سور اون تابل ولا موكيت هذاك الشيء راه ممنوع. لو سول لازم يكون لافابل على جافيل ما كانش لازم يكون لا موكيت ولا دو لينو لازم يكون lavable avec de la javel, لازم يكون un lavabo à côté pour pouvoir se laver les mains, لازم يكون les gants
à usage unique pour chaque cliente. L'aiguille, pareil, لازم تكون jetable. Les pigments, ثاني لازم يكونوا des pigments stérilisés. ماشي اجي وخلط. دابا الانواع ديال لي بيغمون راه دابا ولينا عندنا لا ليست طويله بين لي فون دو تان ولي بيغمون ديال الشعر اللي كيتخلطوا مع البيغمون واللي كيستعملوا لي بنو ويذوبوهم ولا البلاستيك ديال القراعي يذوبوا راني ولا بانتور ديال الصبغه ديال الحيط والصبغه ديال الطوموبيلات. جاني ان جون هذه شي 4-5 سنوات وكان عندي ان جروب دو ميدسان. بصراحه ماشي انا اللي سالت السؤال، واحد من الاطباء اللي سول هذاك لو جون قال له باش درت التاتواج ديالك. انا والفت على بالي كل مره وليت ما كنسولش وجاوب الطبيب قال له الصبغه ديال الحيط. انا تصدمت هذيك الدقيقه حبست. شتي كيفاش الصبغه ديال الحيط يعني ما انا اعوذ بالله من كلمه انا اللي متعوده كنحيد له الشامه. انا تصدمت كيفاش قال الصبغه ديال الحيط وتاتواج كبير وبكل الالوان وهو الاسم ديالو مسمي اسمه على الاسم ديال هذيك الصبغه، الاسم ديال هذا النوع الصباغه. غادي نرجع لك استاذه باش نتكلموا على الاضرار الصحيه، لان هناك الكثير يعني يقال بان هذه الاوشام اللي كتتم بهذه الطريقه راه عندها اضرار صحيه على جسم الانسان، على الدم ايضا الانسان. ما دام ان هاد الاشخاص هما كيشتغلوا بطريقه سريه يعني يصعب ايضا حتى الوصول اليهم، ما عندهمش تراخيص للعمل، وهذا من بين الاسباب ربما اللي خلى هذا السيد اللي كان غيحضر معنا في البرنامج يعني يعتذر، لانه اعتراف منه بانه كيشتغل او كيقوم بهذه المساله او كيشتغل فيها. دابا كيقول لك انا تعلمت في اليوتيوب، زعما كتقول له دابا فو فيغ اتونسيون يعني التاتواج خدمه البرا كتدخل في الجلده مثلا كتبغي تنصحيهم لك نو انا تعلمت في اليوتيوب. ما كانش حتى يعني حتى حاجه ما كتعلم، حتى التقنيه الدقيقه ربما اللي خصها دار بها هذا التاتواج ما كتكونش. دونك انا نظن انه ماشي ممكن نمنعوهم يديروا تاتواج لانه فاصون. طيب غير قبل استاذ من الحلول، نعم. تكلمتي بانه كاين اضرار صحيه وخطيره، كاين الصباغه، كاين المواد يعني ديجا اللي عنده الوشم ما كيقدرش يعطي الدم ديالو، مثلا بغى يعاون سواء كان الوشم كبير او صغير. تاتواج في الجسم مهما تكون لا ديمونسيون ديالو، اللي عنده تاتواج اللي دق مره في حياته بالتاتواج ما يقدرش يعطي الدم ديالو ويساعد واحد من العائله لو احتاجنا يعني نفس الغيزوس. علاش استاذه؟ لانه الماده التاتواج زي ما قلت في المبدا الحصه فيها هايدي ميتالز، لي موليكول ميتاليك، فيها دي موليكول ميتاليك مواد حديديه خطيره للصحه وخطيره للجلد. لانه كاين طيب حتى لو يعني كان هذاك الدم ديالو قاموا داروا له تحاليل لا طبيه، لانه داك الشيء كيبقى في الجلده بحال البيض الاصفر في البيض الابيض، ما يتحيدش يعني يكون قابضين انصامبل للابد. مي هذيك الماده السو ديفوز يعني كيبقى في الجلده، مي الباقي ديالها مع السنين كتزيد تغمق في الجلده وكتمشي من على الجراثيم ديال الدم وكتمشي تتوزع في جسمنا كامل فيا لو سيستم لامفاتيك. ما يقدرش يتبرع بالدم هذا الشيء، هذه ما يقدرش يدير اي ار ام. مثلا كان واحد دار شوت ولا ودار دي راديو ولا سكانر وما لقاولوش لازم يدير ان اي ار ام، ما يقدرش. ليش؟ لانه التاتواج كيف كما قلنا هي دي مادات حديديه يعني حديديه، والاي ار ام بصح كنحيدوا الذهب ديالنا لانه الكونتاكت مع الحديد ديال التاتواج كيقدر يحرق له التاتواج في هذيك لا بارتي. اذا ما يقدرش يديرو. لا بون كاين مرات ما كانش، مي اون جينيرال الطبيب توجور كيعمر لك الكيستيون قبل ما دير لي غام افيفو ان تاتواج سور لو كور، اون اي اوبليجي دو ديكلاري سون تاتواج باش او يخبيوه او مي هذيك المنطقه اللي غام ما يقدرش يجوز عليها عاديا باش يدرس هذيك المنطقه بحال ما اللي غام غادي يدرس الباقي. شنو الاضرار الصحيه اخرى اللي ممكن تظهر عليه؟ لي زاليرجي، لي زاليرجي، لي رياكسيون دو بو، لو كانسير. راه كاين كثير من الكانسر كيجيو من التاتواج، مي وزاره الصحه عالميا ماشي في المغرب مازال هذه النقطه ما داروش عليها دي زيتود تري ابروفوندي. مي 2019 لا كوميسيون اوروبيان راه بداو كيدرسوا هذا المشكل بطريقه بوكو بلوس ابروفوندي و سورتو على لي بيغمون. ان فيت ماشي البرا اللي خطيره، باسكو كان واحد يخدم افيك دي غون اون ايغوي ستيريليزي موقمه وكيلوحها. المشكل ربما في هذيك هو الماده الماده هي اللي خطيره. دونك غيخرج اون 2019 في هاد الشهور اللي جايين من لا كوميسيون اوروبيان واحد لا ريغلومونطاسيون جديده بارابور على لا كومبوزيسيون ديال لي بيغمون اللي غنديروهم في الجلده وفي الكوسميتيك، باللي كان واحد الحدود ديال البورسنتاج
ديال البورسنتاج ديال المادات الحديد اللي لازم تكون كاينه في طيب انت استاذه متخصصه في ازاله إزالة الاوشام، هل هناك يعني سهوله في ازاله الوشم ولا كاينه صعوبه كبيره؟ بصراحه اصعب حاجه هي ازاله الوشم. ليش؟ لانه الناس اللي كدير الوشام كيديروا لهم تاتواج في 20 دقيقه، مثلا اسم 10 سنتيمتر 10 سنتيم 20 دقيقه تاتواج كيسالي 200 درهم مثلا، يعني 20 دقيقه ب 200 درهم، يعني كيبان لهم هذاك الشيء سهل وبسيط جدا. هو دار 200 درهم في 20 دقيقه، لازم له اقل شيء 3 سنوات. هذاك الاسم الصغير اللي 10 سنتيم باش يتحيد اقل شيء 10 سنتيم ديال التاتواج. ابخي عندك تاتواج اماتور، يعني مداير بطريقه عشوائيه، يعني الماده ماشي غامقه وماشي كثيره باللازر، وممكن كيتحيد على عام، بصح باثر انه يكون عنده سيكاتريس او كتبقى لي مارا انه كان عنده تاتواج وتبقى له لا مارك في الجلده. عندنا دي كا دو لازر اللي مي سون اكستريمون رار اكستريمون رار. باغ كونت واحد اللي عنده التاتواج على كل الجسم هذاك 10 سنين وما يكفيش، يعني هذاك غير يبقى به، باسكو هذاك غيتعذب عذاب شديد. طيب باش كتم الازاله ديالو؟ واش باللايزر، واش بادويه، واش لي تكنيك؟ عندنا لو لازر، عندنا لي تكنيك لي لازر دو نوفيل جينيراسيون، لازر بيكوسور كيدير 150,000 دولار، يعني اغلى لازر، مي يعني كيحتاج نفس الشيء لو ميم نومبر دو سيونس، يعني لازم لك 3 4 5 سنوات باش نحيطوا تاتواج صغير ولو يكون لازر بيكوسور. ابخي كي نقراو يعني الرابور تكنيك على لازر بيكوسور، يعني لي لابوراتوار كيفاش كيبريزونتيو كيقول لك كيحيد الالوان كامل كيدير، مي انا الناس اللي كيجيوني ومدايرين 10 حصات لازر بيكوسور ما تحيد لهم والو، بقى لهم غير الاثار ديال لي كيلويد ولي سيكاتريس. طيب يعني في حاله ملي كيتمسح في مره ما كيبقى حتى شي اثار، ما عندوش شي ضرر باش يتحيد مره واحده؟ لا شيروجي كنقطعوا اللحم، عندك الكيلويد افي، وكاين لاسيد بلا ما نهضروا، اي اسيد كيكون اسيد لاكتيك ولا اسيد غليكوليك، سو سون ميم سي سي لاسيد لاكتيك سي يعني اون موليكول ناتوريل، لاسيد لاكتيك ما نستعملوش باش نديروا اون رياكسيون شيميك مع دي ميتو لوغ. لاسيد لاكتيك كنستعملوه بور لي تريتمون دو بو كوزميتيك كوم لاسيد غليكوليك اكسيتيرا، مي ما غاديش نحيدوا لوشام بلي اسيد باسكو سا بروفوك اون رياكسيون شيميك افيك دي سيكاتريس. ما غاديش نستعمل يعني دي مو سيانتيفيك، او تكون لا سيكاتريس كروز او لا سيكاتريس بومبي، اي دون لي دو كا سي دي سيكاتريس افي. عندنا لي سوليوشن سالين، كان اللي كيخلطوا الملحه والحامض بالدار وكيبقاو يحكوا هذاك سي اون برولور، لو سيل كيحرق ياك وكيخلي لهم اون برولور، اي بار لا سويت ابري كما كتبرى لا بو كدير لهم هيبر بيغمونطاسيون. دونك عندنا لا شيروجي، عندنا لا سالابرازيون. الازاله ديال الوشم واش كتبقى المضره ديال الحديد يعني في الدم كيبقى نفس الاضرار الصحيه ولا ممكن باي طريقه؟ يعني الطريقه باي طريقه كانت. لو لازر كيترتق، هذه بغيت فريمون يفهموها باسكو حنا كنقطعوا هذه، بغيت العالم وسبيسيالمون المغرب، باسكو دابا انا في المغرب الناس تفهم سي كوا ازاله الوشم، باسكو دابا ليستوريك ديال الوشام مهم واخا، وعلاش داروا الوشام هما على بالهم علاش داروا راسهم الوشام، مي دابا الحل المشكل هو الحل اون فوا كدرت الغلطه ودابا غنكون اب او غنكون او غندخل في مجتمع ديال الخدمه اللي ما يسمحليش يكون عندي وشام باين، باسكو عندي بزاف لي زوتيز. حتى الخوف يعني من الاضرار الصحيه ربما هي السبب الرئيسي للازاله. هذيك سي لا دوزيام بارتي بور موا، لي دو شوز لي بلوز امبورطونت، اول شيء كيفاش نحيدو، وثاني شيء سي كوا لي ريبيركسيون على الصحه ديالي. هذاك درتو ما درتو، هذيك راه دابا رانا عندنا ابوبري 3 بيرسون سور 5 سون تاتوي دون لو موند، يعني يقول لي يعني بريسك العالم كامل عنده تاتواج ولو تكون غراند بوتي، يعني نقطه. دابا لي تكنيك دو دي تاتواج قلنا لو لازر، le sel, ça l'abrasion, scarification, l'acide, TCA, tout ce qui est peeling ou des mais ça ce sont pas de techniques de détatouage. هادو c'est des faders, ça veut dire كيبهتوا اللون mais ما يحيدوهش. داخل الجسد داخل لا هما بحال الاسيد، ان فيت كي ديري لاسيد كيحرق لك الجلده، لا درتي الملحه كتحرق لك الجلده، مي غير كتحرق كي تبراي كتبقى لك سيكاتريس او ماش كانش سيكاتريس حسب الجلده ديالك كيفاش غادي تبرى بعد ما زيلتي الوشام، مي غيبرد اللون مي ما غيتحيدش باسكو سي دي فايدر. نعم. لو لازر كيطرطق لي موليكول كيصيفطهم على الدم، سي بصح كان بزاف الناس. طيب الا كان يعني الوشم قديم واش يصعب ازالته؟ Alors, le nombre de séances
لو نومبر دو سيونس لازاله الوشم ديبوند دو كميه نوع وغمق الماده ديال الانك، العمر ديالو، المسافه ديالو، التيب ديال الجلده، نوع البرا والانك اللي استعملناه. طيب حنا يعني كانت ثارت القضيه ديال خديجه حول الاوشام، فانت كنتي قلتي بان الاوشام ديالها قديمه جدا. خديجه دارت الصبغه ديال الحيط. دونك عندها واحد لي تاتواج كانوا تاتواج ديال البيغمون ديال التاتواج، وكان عندها دي تاتواج مدايرين بالصبغه ديال الحيط. يعني يصعب ازالتهم. نو خديجه الله يكون في عينها بصراحه. هذاك الشيء اللي عندها يعني 8 اقل شيء مينيموم 10 سنين باش يتحيد، وباش يكون بدون يعني لابو ترجع، هذيك مستحيل من المستحيل. يا ريت يعني ولو 20 سنه يوقف معايا قدامي طبيب ويقول لي التاتواج ديال خديجه حيدته كامل، لابو ديالها امبيكابل. ما كاينش، مستحيل من المستحيل، من المستحيل للاسف. لليوم ممكن بعد 20 سنه كيخرجوا لنا حاجه جديده، مي بور لانستون ما كانش حتى طريقه اللي غتحيد التاتواج ديال خديجه بدون سيكاتريس او بدون عذاب او بدون اثار. طيب لو أو كان بدون يعني الوشم ديالها جديد، واش ممكن كان يتحيد؟ لان كنتي قلتي بان الوشم قديم. وي كله كان جديد. مثلا انا عندي مثلا ناس كيعيطوا لي كيقولوا لي ليندا مثلا صاوبت التاتواج هذه 15 يوم وكتبكي البنت كتقول لي مثلا ندمت. مرات وحده صاحبتها كتقول لها ديري ما ديري، كتقول لها ندمت، نقول لها تو سويت دابا سيري الحمام، مي في هذيك الدقيقه قطعي معايا ما تدويش معايا، سيري دابا الحمام ديري كوماج. وعلاش؟ باسكو الجلده مازالت ما تسدش على البيغمون، مازال عندنا هذيك لا كروت ديال البيغمون مازالها كتغلب التاتواج. كنقول لها غسلي ديجا غيبهات لك ب 70%، 70 فواغ ميم 80% لا دارت الحمام في هذيك الدقيقه. كتقول لي لا، قولها سي، قولها بصح ماشي تحكي لي طيري الحمام، ان كوماج سوفت يعني حمام خفيف، ومن بعد كديري غير شويه زيت بلديه ولا حاجه طبيعيه، ونقولها بعد عاد رجعي باش نشوف لك ازاله الوشم ديالك. انا الجور واش بارتي بوا خديجه كنت فاكره انه 3 سيمانات، يعني قلت غنمشي دغيا ونهضر مع العائله ونقول لهم دابا دخلوها وغسلوا لها، وكنت جايبه معايا واحد لي كريم في ساكي باش باسكو نورمالمون كونت سي اون لاف ان تاتواج جديد لابو كتكون شويه حمراء باسكو مازالها انفلامي، مازالت ما سيكاتريزاتش وكذا. لقيت لابو نيكل، كان عندها غير لا برولور ديال لا سيجاريت، الجلده كامل كانت نقيه، لابو يا في نيكروت يا في ريان. يعني هادشي راه قديم. طبيعي صافي يا في ريان، يا في ني دو دوش ابروند ني ريان دو. طيب النصيحه للناس اللي هما كيفكروا يديروا الاوشام وي وما عارفينش هاد الاضرار الصحيه وما عارفينش صعوبه في الازاله. كيكون دري، كنقولوا دري ولا بنت كيخمو قبل. لماذا؟ غدا غيكون اب، ولدو غيبغي يدير بحالو، غدا غتكون بنتها غتبغي دير بحالها. وما نظنش انه اي واحد يقبل انه بنته او ولده يعمل تاتواج. هذه عن طريقه يعني من الاب للام. المشكل سك دابا اي ماده ماشي موقمه، المادات كامل ما موقمينش ديال الانك، وكلهم فيهم دي موليكول. نعم. شكرا ايضا ليندا باغادي متخصصه في ازاله الاوشام، شكرا على الحضور. شكرا مشاهدينا على المتابعه، نلتقي الاسبوع المقبل في موعد جديد من برنامج منطقه محظوره. الى اللقاء.